أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 13 سبق نمبر 2. میم پیشمو، کاف را زبر کر را زبر را مکر، میم زبر ما مکرمه، تا دو زیر تین مكرمة، ميم پیشمو، طه زبر طه زبرها مطه، را زبر را مطهرة، تا دو زيرتين مطهرة، واو سين زبر والسين زبرسا وس، ميم ألف مد زبر ما، همزة زير إي والسماء، واو تا زبر والتا زبرتا والتا، را ألف مد زبر را والترى، همزة زير إي والترائي، با زير بي والترائب، واو نون زبر والنون كلا زبرنا والنا، شين زير شي والناشي، طا كلا زبر طا والناشطة، تا زيرتي والناشطات، واو نون زبر والنون كلا زبرنا والنا، زا زير زي والنازي، عين كلا زبر عا والنازعا، تا زيرتي والنازعات، واو سين زبر والسين كلا زبر سا والسا، با زير بي والسابي، حا كلا زبر حا والسابحا، تا زيرتي والسابحات، فاسين زبر فسين كلا زبر سا فسا، با زير بي فسابي، قاف كلا زبر قا فالسابقا، تا زيرتي فالسابقات، فلام زبر فل فلام زبر فل، ميم فيشمو فلمو، دال با زبر دب با زير بي فالمدبي، را كلا زبر را فالمدبرا، تا زيرتي فالمدبرات، تابا بشتوب، لام سين زبر لسين زبرسا توب لسا توب لسا، را ألف مد زبر را توب لسرا، همزة زير إي توب لسرائي، را بشرو توب للسرائر، فا زبر فا ميم ها زبر مه ها زيره فمهي، لام لام زير لل فمهل، كاف كلا زبر كا فمهل الكا، فا زير في فمهل الكافي، را زير ري فمهل الكافر، را يا زير ري
فمهل الكافرين نون زبرنا فمهل الكافرين بلام زير بال خانون پیش خنون زبرنا بالخن سين لام زير سل بالخن سل جيم زبرجة واو ألف زبروا بالخنس الجوى را لام زر بالخنس الجوار كاف نون پیش کن نون زبرنا بالخنس الجوار الكن سين زير سي بالخنس الجوار الكنس همزة ها زير إه دال زير دي اهدي نون صاد زبرنا الصاد زير صي اهدنا الصي را ألف زبر را اهدنا الصرا طلام زبر طل اهدنا الصراط ميم سين پیش مس اهدنا الصراط المس تا زبرتا قاف يا زرقي اهدنا الصراط المستقي ميم زبرما اهدنا الصراط المستقيم صدق الله العظيم.